اخوان، اللي عنده شي حاجة يمشي يقابل. نظموا، سيروا، كل شيء مزيان، كل شيء 10 على 10، ولكن نساو فرقه اللي غتلعب في ال terrain، نساو ما قادوش. سي وليد الركراكي، راه قهرتينا اخويا، قهرتينا، ما يمكنش. بقيتي علينا 40 ماتش على التوالي وحنا رابحين، 70 ماتش على التوالي وحنا رابحين. طحتي مع فرقه من ال deuxième classe هي عركاتنا. كنديروا مع ال première classe اشنو؟ كاين شي سيشيل، كاين شي بوروندي، كاين شي زوجو القمر تما، والو زعما ما كاينش. ها انت وحلتي، كاين على الهضره. هاي زمطتنا مالي، ماركينا بزز. الركراكي صلعتو عرقت معاهم القط. السلام عليكم. اللي توحش ال calculatrice يجبدها. علاش؟ مرافط عيان بن صغير، ما عرفت علاش جايبو هو في فرقته. لا لا لا، والو، الكعبي شوي شويه، ولكن اخاي المرابط ما خاصوش يدخلوا. شفتوا معما اللي تفرج اليوم في معما ولوزه غيبان البرهان. علاش هذوك ما عيطش عليهم ويجيب لي المرابط؟ اخوان، اللي عنده شي حاجة يمشي يقابل. نظموا، سيروا، كل شيء مزيان، كل شيء 10 على 10، ولكن نساو فرقه اللي غتلعب في ال terrain، نساو ما قادوش. هاد الفرقة راه العام كامل حنا كنتفرجوا فيها. تحياتي، الله يحفظك. وكل شيء عارف المشكل الا واحد خونا اللي على بالي وبالكم. هذيك قصحيه الراس كترجع بالبروده. دابا راه اليوم شمينا واحد شوية ديال البرودة، والبروده الاخرى راه جاية. هذه ما علاش نخرج منها؟ كان على الاقل ناخذ واحد ثلاثة ديال اللعابه من دوك الايفان. كل شيء عارف، كل شيء متفق عليهم. الله يدير لي فيها الخير وصافي. قال لك اسيدي ضغطوا، راه ما كتضغطوا ما والو. اليوم راه الجمهور اللهم بارك، ها هو راه الصوت مشى، كلشي كيصفر، كلشي كره مع مالي كيصفروا، كره مع المغرب سير سير، ولكن راه تيبقى الجمهور راه ما غيدخلش يلعب معاك في ال terrain. Ah si، فاتوماتا. ماشي مشكل. فاطمة. عرفنا راسنا تعادلنا بسبب فاطمة. ابانوا لك الماليين الحنين للماضي. ماشي مشكل الركراكي، ماشي مشكل، ماشي مشكل. لا كاين شي ex اخر بلا ما تجبدوا لينا الارشيف ديالنا مزاوقه، خليونا حدنا حد فاطمة. قلتي لينا ديروا النية ودايرين النيه، ولكن انت جدرتي الركراكي زير معانا اللعب، الله يرضي عليك. حشومة عليكم المغاربة، زيروا معانا، زيروا معانا، والركراكي زير معانا. Aujourd'hui, الركراكي zéro، les choix zéro، zéro. حسن الإخوان، وعن مباراة المغرب ضد مالي، التعادل كانت الخسارة جد واردة. نعم، لولا ركلة جزاء براهيم دياز كون ضيعها مثلا لا قدر الله بحال رحيمي لا تكبد الخسارة اليوم. ما قدرتيش تماركي من هذاك البينالتي. ماتش كامل 90 دقيقة. دخل السكتيوي ب l'équipe ديالو B، l'équipe B ديال المنتخب المغربي، كنا غنديوها، لحيت لا جينا راحتنا نشوفوا اللعب، الفرق ما بين اللعب ديالهم فرق شاسع. هذا علاش خرجتيه؟ هذا علاش خرجتيه؟ ها هاد السبع هذا علاش خرجتيه؟ الرضا الرضا والحلوه مقرضه. شي البيلانتي كي دايرة صغيور صغيور مطيور الكياته شخصيا. البنات البنات وكاين الزياش هاد العام حبت مشماش بقات بلاصتو كبيره، ولكن ماشي مشكل. جبتي ليهم ابراهيم دياز، ما يبقاوش البنات يقول لك بغيناه طويل وعريض ومفورمي وعامر، تقول لك بغيته صغيور ومطيور. يعطيهم بيلانتي، يعطيهم بيلانتي وفيها بيلانتي والياميق ثقيل اخويا وداك ال tacle في ال carré، واخا يكون الحكم معور راه يعطيهم بيلانتي. بيتا نتوما عاونونا، milieu terrain الاخر جاي من l'axe central وصل بيا حتى الاخر تاع assist وانتوما واقفين كتفرجوا. الاخر خدا حتى انت في contrôle orienté ودار بيا اخويا داير ثقيل حتى نتايا، انا صاحبك وصل ليك علاش طاكلي؟ يعطيهم بيلانتي، يعطيهم بيلانتي، بيلانتي. زيروا معانا، ها انتم كتغلطوا دابا. فقشتونا اليوم، فقشتونا، عذبتونا معاكم اليوم. واش عيناكم الله المغرب، عيناكم الله اللي تعادلتوني تلحقوا اليوم غادي تربحوا. انا مرشحكم ما تربحوش 3-1، تلحقوني متعادلين. واش نتوما نفس السيناريو غيوقع لكم، نفس السيناريو، نفس الحاجة، واش ما حتى شي نهار غادي تفرحونا. السلام عليكم. اللي توحش ال calculatrice يجبدها. علاش؟ حيت باش نبقاو الاولين، نبقاو لاعبين في ال terrain. راه ما خصناش نخسروا الماتش الجاي ولا نتعادلوا، خاص تربح، حيت تقدر تتعادل مع زامبيا يولي عندك 5 النقاط. هو مالي تربح جزر القمر بكثر من جوج ديال بيوت هذا الفرق، ونوليو مكلاسين حنا الثانيين. المهم الى المنتخب الوطني المغربي كان في المرتبة الثانية، غيلعب في مركب محمد الخامس في مدينة الدار البيضاء. الى تاهل في المرتبة الثالثة غادي يلعب في مدينة طنجه، والى بقى الاول غادي يبقى هنا في المركب الرياضي الامير مولاي عبد الله. mention spéciale public، الجمهور كان رائع صراحه، عجبنا الحال داكشي اللي شفناه كامل، كلشي هنا كان كيهضر على الجمهور. كنبغي نشكر اللاعبين على القتالية ديالهم، كنشكر الجماهير حتى هي اللي ساندت طيلة المقابله، وكنبغي نقول لسي وليد الركراكي راه قهرتينا اخويا قهرتينا. ما يمكنش غتلعب اخويا milieu défensif، milieu offensif اللي هو الصيباري اسماعيل ما عمرو لعب ailier في حياته. عندك ثلاثة ديال les ailiers جلستيهم باش تلعب milieu offensif، ما غاديش يعطيك في ال ailier. واخويا نبغيك تدارك الموقف قبل ما يسالي هذا الكان هذا وتلقى راسك خارج من الدور المجموعي. C'était un très bon match. Félicitations Marocains et à la prochaine. خوت، اكتشفت باللي الاغاني هما اللي تيخرجوا على المنتخب. انت الدراري ديال ال U17 ما غنى عليهم حتى واحد، مشاو حتى للنصف النهائي وجاو بحالاتهم في هناء وسلام. الدراري ديال ال U20 ما غنى عليهم حتى واحد، مشاو جابوا كاس العالم وجاو. الناس ديال كاس العرب ما غنى عليهم حتى واحد، مشاو جابوا كاس وجاو. ها حتى حنا دابا نايدين كلشي تيغني، الله يستر. هاي زمطتنا مالي، ماركينا بزز، الركراكي صلعتو عرقت معاهم القط. ماتش ديال المغرب ومالي سالا، كان واحد الاحباط كبير بزاف، الجمهور صفر على اللعابه. من بعد الماتش سولناهم دابا، بونو، سايس، نائل العناوي، انا صلاح الدين، كلهم خرجوا كيهضروا على انهم الجمهور كيف ما شجعهم في الاول فهو طرف منهم. بزاف ما بغاوش، قالوا راه عائله، ولكن بزاف ما بغاوش هذه النتيجه. انا رسالتي شخصيا، شخصية تحمل مسؤوليتها، انه الكاس ما غيجيش بالنية بوحدها، خاص بزاف ديال الحوايج يتبدلوا، خاص بزاف ديال الحوايج نكونوا زاعمين فيهم. خويا، اش بان لك في المباراة ديال اليوم؟ شوف، الركراكي والو. الماتش الجاي غنشجعوا زامبيا باش نوصلوا ثانيين باش نلعبوا في كازا. علاش؟ الجمهور ديال الرباط راه والو، شوه بينا هذا الجمهور، ما جمهور ما والو والو. غد الدريات، terrain عامر غاب الدريات. واش حنا بغيناهم يجيو لكازا. المهم مع زامبيا شجعوا، مع المغرب ضد زامبيا شجعوا زامبيا باش نوصلوا ثانيين ونلعبوا في كازا ويشوفوا الجمهور الحقيقي، الجمهور المغربي. يا ربي، كلنا امل فيك يا بونو، انا مزوقك الميمه، الله يحفظ لك اسحاق، حنا مزوقين بونو، حاضر في الشدائد يا بونو، حاضر في الشدائد يا بونو. قول بسم الله وانا غنقوص معاك يا بونو، ما تخافش، سير بسم الله. سير سير. تسجلات 1-1، مع الاسف مع الالم، شو اللي عطى الله. سير اليامق، حسبنا الله ونعم الوكيل. ناري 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 ناري. الحاجة الوحيدة اللي غنحمد عليها الله هي ان المنتخب ورى المغاربة شنو كاين من الاول، باش راه كاين اللي مسكين مريض بالسكريه، كاين اللي مريض بالقلب، كله باش مريض ما يجيبوهمش حتى لواحد الدور ويقتلوهم، فهمتي؟ اللهم خليهم دابا يتهيئوا، كلشي يتهيئ بان راه ما كاين والو، كلشي يتهيئ بان راه ما كاين والو، باننا راه حنا ضعاف، باش نكونوا واضحين، بان راه ما عندناش منتخب اللي غيواجه منتخبات قويه، باننا راه باقي المنتخب شاد فيه وجه تاع 2022، امرابط الكرينطه في الدقيقة 32 كيغوت vamos vamos. اش من vamos اصاحبي؟ اش من vamos؟ اش من vamos؟ كرينطه انت كتسحب وسط ميدانية الكرينطه ولا شنو هو اصاحبي؟ وناحي اسامه، وناحي اسامه، جديد جديد جديد. Do ba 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 do. تعادل بطعم الهزيمة والله، وعشان كده دايما بنقول كأس الأمم الأفريقية أصعب مما تتخيل يا عزيزي. والله بطولة ما تفهم لهاش حاجة، صعب صعب يا جماعة. أفريقيا بدنيا مش ممكن، مش ممكن انت تقابل اي منتخب اخر من اي قارة ولا تقابل منتخبات افريقيا بالبدني بتاعهم والسرعات مش ممكن، صعب. منتخب مالي منتخب رخم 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 فوق ما تتخيل. اللهم صل على النبي، تيران في الملعب، تيران في الملعب. ممكن ما يعملوش خطوره، ممكن ما يعملوش هجمات، ممكن اصلا يسيبوا لك الكورة هم فقط يدافعوا، بس شوف بيتعبوك ازاي بدنيا يا اخي. بياخدوا الكورة يوصلوك لحد 18 يقول لك. خد الكورة، مش هنعمل هجمة، بس على الاقل تعبناك بدنيا عقبال ما عملت هجمة. واشتراك بالقناة فهذا يدعمنا كثيرا.